ان شاء الله. بسم الله. السلام عليكم المشاهدين، كي صبحتوا؟ مزيان؟ نتوما بخير ان شاء الله. غادي نبداو في الخدمة اللي صورت لكم الدجاج ديالو غسلته. ها النهار ان شاء الله السبت، ياك باتي؟ ها النهار السبت، ها النهار السبت ان شاء الله غادي نبدا الخدمة. دابا نشارك معكم القاعة، نصورها من تفرجت ان شاء الله ونوريها لكم. دابا حنا خدامين كنوجدوا. البنت اللي معايا كتبكيها بصله، ايوا بكي مزيان، بكي وغرديها. حنا دابا كنوجدوا ان شاء الله، وانتم معايا تنشرموا الدجاج ومرحبا بكم. دابا انا كنوجد لقمة ان شاء الله. ها البصله كنطحن هنا شوية القزبر ومعدنوس، غادي نطحن الحامض. المهم غندخل لل live، يلاه تابعوني في ال live ان شاء الله. والمهم غير نبدا نصب الدجاج، هانتوما معايا ان شاء الله. يلا المشاهدين تابعونا، مرحبا بكم. غنبدا معكم الدجاج ان شاء الله، هانتوما معايا. هنا طحنت البصله، طحنت هنا بصله، قزبر ومعدنوس، هنا الثومه هي غنزيد نطحنها، سمحوا لي عافاكم. الثومه بسم الله، الثومه ان شاء الله. انا ندير معكم هكا باش تبان لكم، سمحوا لي. ما شاء الله ان شاء الله عندي، راكم عرفتوا دابا انا في قاعة، صيفطوا لي مالين الدار العطريه نجمعوه هنا، داكشي اللي طلبت لهم عطاوه لي. هذا زعفران دامات، يعني هذا غنقسمو القوامل هانتوما. بسم الله. هانتوما غتابعوني ان شاء الله حتى غادي نوجد الدجاج، حتى غنطيبوه، حتى غادي نحمرو مع شهيتكم فيه ان شاء الله يا ارحم الراحمين. والله العظيم واخا كنطيبوه في الدار وناكلوه ماشي بحال الا درناه في الخدمة. بسم الله. هذا سكينجبير. تقولوا علاش ما كديريش المعلقة؟ انا كندير بيديا. بسم الله. سكينجبير، سكينجبير، سكينجبير. اجي حدايا فاتحة باش تعلمي. هاد البنيته باغا تخرج برا ان شاء الله يا ربي، راه كتخدم الوريقات، كتخدم الوريقات. هانتوما باغا تتعلم ان شاء الله. هانتوما البزار، كاين اللي كيقول لك كدير البزار للدجاج كيكحل، لا ما كيكحلش الدجاج، على حسب، غير ما تقويش بزاف. هذا الخرقوم البلدي ها هو. هذا السمن ان شاء الله حتى غادي نديرو في الكاميرا منين تغلي ان شاء الله، ونرمي شوية شوية. هذا زعفران كاغيط، كيقولوا لك اودي كديروا زعفران كاغيط راه فيه زعما هو ما مزيانش بالنسبة الله يستر، كيدير الامراض كيدير، هو مرة ماشي مشكل، مرة ما عليكش. شي مساعدك خديجة اللي باغا تخرج برا. هانتوما هذا علاش كنديرو، باش كيعطي واحد اللون الدجاج. مرة ما عليكش، تقدر كيمكن لك ما طيبش به ماشي مشكل. سمحوا لي. حيت انا شحال هادي ما طيبت هذا الطياب ديال الدجاج واللحم، واخا كندير داك كوكلي كندير، المهم غير ديال الجوق ديال هذا عرس تبارك الله. هانتوما ان شاء الله يا ارحم الراحمين. اللي غادي يعلق يقول لك لا ما ديريش، ولكن ما يمكنش، ما غاديش ندير الدجاج بحال اللي سالقاه في الماء. هانتوما كندير سمحوا لي ما شاركتش معكم شوية ديال الحامض، راه درتو حتى هو، راه طحناه الحامض، الحامض مرقد مصير، كتكملي ليه الجمال. برافو عليك. وانا الدجاج كنطيبو بلا زيت، خصكم تعرفوا هاد القضية، كنطيبو انا بلا زيت، كندير واحد شوية ديال السمن، شوية الزيت البلدية باش كيعطي واحد البنه، غير واحد شوية وصافي. ما كنديرش حتى نص كاس، راه تبارك الله عندي 70 طير دجاج. هانتوما بحول الله تقدروا ديروا التعليقات تقولوا درت هذاك كاغيط بودر بزاف، علاش ما نقويش من من الزعفران خرقوم بلدي، ولكن خرقوم بلدي هو مزيان وصحي، ولكن خرقوم البلدي راه كيمرر الحاجة الا كثرتي. هانتوما معايا ان شاء الله غادي نعمر شوية ديال الماء، عمري الا درت بحال هنا. انا غتقولوا كنخدم بيدي، يديا هانتوما بلا ما نهضر عليها، جابي حدايا، ما كنخدمش الا ما كانش والله. هذا دابا تقولوا حاطه راحة، غير حاطه تما كيلو صافي، تقولوا زعما بالله رانا كنبينوا بالله كاين. هانتوما زيدي عددها، بسم الله بسم الله، يا ربك الوالدين الله ييسر ان شاء الله يا ربي ولا تؤسر. من بعد ان شاء الله غادي تتابعوني وغادي تشوفوا فين غادي نحلوا واحد ال projet ديالي ان شاء الله يا ربي. علاش انا غير باش غادي نحلو باش يبداو فيه وليداتي، ما انا ان شاء الله راه صافي راه من قريب ندير ال projet، يعني كبرت وليداتي وخدموا على راسهم الله يسر لهم الامور يا ربي، وليداتي وليدات المسلمين جميع. راه قالك اللي بغيتيه للناس ربي كياتيك به. شنو هي؟ نسيت الملحة، شكرا برافو عليك. واخا الدجاج عندك الحق، واخا الدجاج راه عندي شوية مالح ولكن نسيت الملحة، برافو عليكم. تما كلينيكات كاينه ولا كاينه؟ برافو عليك خديجة، برافو عليك والله. الا هاد الشرموله تبارك الله، هانتوما تاكلوها بالخبز هكا، تحطوها بحال les salades. وانا تبارك الله تابعوني، راه غنمشي ان شاء الله سميتها ديك البلاصة كانت سميتها بني، ماشي بني بقي بن صلاح. هانتوما انا كندير شوية الملحة بزايد، عرفتي علاش؟ باش كيجي الدجاج بنين. المهم كاع داك الريجيم في الحفلات صافي كنميتيو صافي، ما كيبقاش الريجيم عندي انا، الريجيم صافي اللي فيه الملحة ما يحضرش. لا احتراماتي حتى ليهم الناس اللي كتقول لي الله يشافي الجميع. حتى حنا راه حنا مرضين، وحتى حنا راه حنا ماشي مستقبلين على الكبر، راه حنا ماشي راه حنا ماشي النص، راه النص الكثير في الكبر. حتى حنا راه ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. ملي كيكون عندهم شي مريض بزاف هكا كيقول لك ودي واش ممكن ديري لنا شي دجاجه ولا جوج اللحم باش الناس اللي ما كياكلوش الملحة، كنقول لهم علاش لا، مرحبا انا خدامه. وهانتوما تابعوني. وهاد البنيته راها بنيته ديالي الله يسر لها. حنا l'équipe ديالنا ملي كتكون عندي شي حاجة يوقفوا معايا، ملي كتكون عندهم شي حاجة نوقف معاهم، علاش لا. ومرحبا بكم. وهنا كنقول لكم اللي عنده شي واحد ما بحالتوش ولا يتيم على الراس والعين، غير كتبوا لي نكتب لكم النمرة على الراس والعين، علاش لا، انا معكم ومرحبا، تابعوني ان شاء الله. هانتوما تبارك الله سمحوا لنا راه الدراري هنايا. هانتوما دابا هذا راه ما مشرملاش، ولكن ملي غيغلي تبارك الله اجي كيفو كي غتجي. زيدي هنا ها الكاميله الثانية، غندير جوج ان شاء الله. حتى كي داير غندير ان شاء الله كنحل واحد شوية الخل كنديرو هنا، راه déjà دايرة الحامض نبقى نزيدو هنا. هانتي الزعفران خرقو، هذا زعفران دامات كندير هنا بلا ما تدوري، كندير هنا، درت هنا ودرت هنا على حسب القياس، على حسب القياس اللي عندك. انا عيني ميزاني دايرة انا 9. هذا السمن، هذا السمن ولا السمن صافي. دابا غادي ان شاء الله، دابا ان شاء الله غادي نشعل البوطه، غنشعل البوطه وردهم يطيبوا. تابعوني ان شاء الله وتشوفوا الدجاج كي كيجي، ما غنشكروكمش. دايرة جوج قوامل ها هو ومازال عندي، هانتوما دابا البصله مازال عندي الدجاج في القوامل طيبوا، راه عندي 70 دقيقة ان شاء الله اللهم يسر. هانتوما تابعونا ان شاء الله حتى غنوجد كلشي بحول الله. وهانتوما اللي قال كما كيقول العصيبة باردة يجي يدير فيها يديه. هانتوما راه غادي تشوفوا دابا ملي غير ان شاء الله غتسخن هاد البلاصة اللي فيها انا كنطيب. ما نقول لكمش جاهلين الدنيا قبل الاخرة، وكنطلبوا الرحمة من عند الله، نطلبوا الله يسمح لنا ويغفر لنا. هانتوما دابا راه غتشد العافية، تسخن الكوزينة بزاف تولي العافية شاحطه ويجينا ويجيكم الله العظيم كيولي راسنا يضرب. هانتوما دابا هو غيطيب، يلاه ما شاء الله مرحبا بكم. زيدي زيدي يا خديجة، زيدي دابا غير يطيب ولا كنت كتزيدي الماء. غير يشد الغليه ما شاء الله. واجي تشوفوا ما غنشكركمش راسي. الله يسر لهاد البنيته ان شاء الله لهاد العرسه، الله يكمل لهم بالخير. ومرحبا بكم وتابعونا وشجعونا شجعونا. سي رشيد يلاه مرحبا، اللي كتقول لي خالتي بقيت امي في القناة وانا متابعك، تابعوني المشاهدين وتابعونا باش تشجعونا، ومرحبا بكم. هانتوما المشاهدين تبارك الله، الدجاج اللي شاركت معكم كنشرملوه هو هذا ان شاء الله، هو كيطيب. راه عندي 70 طير دجاج. هذا اللوز غنديرو فوق اللحم، هانا هذا جابته كيبرد باش نهزو نحطو مع هذاك باش ينشف. هذا هو علاش الدجاج راه كيطيب، سمحوا ليا ما كيبانش بزاف. عندي الليلة الاخرى مازال كطيب. يلا تابعوني تندفع العشاء ان شاء الله وتشوفوا الدجاج كي غيجي ان شاء الله بجهد الله. ها اللحم تبارك الله عندي 60 كيلو، ها هو مازال عندي هنا في الخمشه. راه واحد القميله من تحت عامرة دايرة واحد الخمشه ال congélateur. خصنا ديالنا لا يخطيك الله يكبر بك، خصنا نجبدو هذيك الخمشه ديال اللحم اللي هنا باش ما تكونش. لا مازال بلاتي خليتها من هذا نجبدوها حتى هي ان شاء الله. يلا تابعونا، انا غندير له الاقامة ديالو غنشاركو معكم.